جماعة الويع اللي حكوا على رجلي، احب اقولكم لا ما عيب. لا ترى رجلي رجل. من يصير عندك هيك رجل حلوة ونظيفة، وكل اسبوع لازم نسوي لها بديكير، وبعدين قولي ويع حيوانة. ورجلي ضعيفة لأنه أني موديل، فمو المفروض أنه تكون رجلي سمينة. إيه ويع ويع حيوانة. ليش أنا ما عندي لولوكاتي؟ ليش ما عندي لولوكاتي أني؟ ليش لولوكاتي؟ عن أني اليوم ما أدري، الله هاديني عليكم ودا أجاوب كل ما أجاوب، يعني أفتح المسجات وما أجاوب. مو تكبر، تعبانة يعني، تعبانة. واحدة هسه قاعدة من النوم، يعني هسه قعدت من النوم شلون؟ طبعا أربيل هسه الجو مطر، تجنن تجنن تجنن، الواحد بس يعجبه يسوي حادث ويطلع يفتر بالسيارة. هاي بنتي حبيبتي، هاي اعشقها، هاي روحي من الدنيا، يعني تحضنها ابوسها، احبها احبها، ما اقدر ما اقدر. اكو هيك عيون بالعالم، شوفوا اكو هيك جمال بالدنيا كلها، اكو احلى من هاي البنية حلوة، اكو من هيك. اي اي وي هوارة حبيبي، وي هوارة حبيبي، اي فدوة انا، ها حياتي. اي سوسو الناس يا سوسو، سوسو منو؟ سوسو سوسو منو؟ سوسو منو؟ احكي احكي حبيبي. شو ايش تسوي بالمطبخ بتالي الليول؟ حبيبي دا اسوي اكل على باكر نقعد اسال نتغدى. ويعني انتو شو بسرعة حفظتوا رقم سيارتي، وشو بسرعة قمتوا تخلون كارتات وارقام وورد ها ايش تسوين؟ شو تسوين حب وش بيك؟ يعني شنو انا كل ما انزل القى واحد كاتب لي بحبك، وواحد كاتب رقمه، وواحد ادري سيارتي وسخة، بس لا تخلون ضميري يأنبني. يعني انا ما اقدر اصعد سيارة اذا مو تكون وسخة من برا، كلها تراب، بس من الداخل نظيفة، ما ادري احسها cute. شو عجبتني ساعة ذهب سعرها 6000 دولار و200 دولار. شنو رايك؟ صار لي يومين افكر بالموضوع، عاد اشتريها. حبيبتي انت الماس، وي هوارة حبيبي، تقولي انت الماس، وي فدوة حياتي انت الماس، انت الماس. انا راح اقول لكم شنو الاشياء النقص اللي عندي وانا اريد اشتريها. اول شيء اريد اشتري تليفون virtual، لانه انا هواية اسافر، اسوي بحجوزات اوتيلات، وبعدين اشتري ساعة ذهب عاجبتني اخذها، وبعد فترة اغيرها بساعة ذهب والماس. بس اول شيء الانسان عافيات ودرجات. شنو والله شنو قلتي؟ شغله بس انقطع. السيارة لازم تبدليها. مستحيل ابدلها، انا سيارتي تشارجر احبها، مستحيل اعشقها، برنج ما ابدلها. طبعا باربيل، يعني هي اربيل اصلا كلش صغيرة، فالناس واحد يعرف الثاني مثل عمان بالضبط، فنطلع بالسيارة يطبق واحد بصف يصيح هاي شيري مرسيدس. سوسو حبيبي شوشات، انت ليش تحبين المرسيدس؟ لانه حبيبي يحبها وكل سيارة. يا ما اقدر احب هاي السيارة، ما اقدر. اني هسه التشارجر مالتي لو رانج باي سيارة ثانية ما اغيرها، لانه خليها واشتري وحده ثانية. حبيبي ابو الافكار، لك حياتي انت، لك ابو الحنيه، كلك افكار كلك افكار. يا فدوة انا فكرة، يلا جيبوا لي شي. بس عشان ايش راح ادب التمن، يلا بسرعة حبي توكلي. تريد تنهزم ما تقدر. لا الحمد لله. ها ايش تردين؟ سلامتك. شو بدك؟ تسوين سلطة؟ لا sorry، لا كل شوي بتسوي لا سلطة ولا كلش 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 لحيتوا بموضوع رجلي. ايش بيكم ايش بيكم؟ يعني نزلت لكم هسه صورة بدون فلتر تصفية. حبيبتي بيهم فلفل بقد هاي. يا ربي هاي احلى بنوتة بالعالم، احلى بنوتة بالدنيا كلها. احبك احبك حب جنوني. Umut keme girip saçım.